بنات، شلونكم؟ وياكم زوزو من قناة زوزو عراقية. الفيديو هذا راح يكون عن خبر مهم. هذا الخبر المهم انه بس خالي تيم راح تشارك وياي بالقناة، وحبيت انه اشاركها وياي وحبيت انه اعرفكم عليها. هاي بنات، اسمي تيم. حبيت ان اشارك ويا قناة زوزو عراقية. أنا وزوزو من كنا صغار كنا دائما نفكر أن نسوي قناة، ومن كبرنا سويناها القناة، وحبينا أن نقدم لكم أشياء حلوة ومنوعات الفيديوهات وأشياء يعني وأشياء حلوة وجميلة، وأنه دائما تعجبكم، إن شاء الله تعجبكم هاي الأشياء. okay، تيم هسه عرفتكم على نفسها، وان شاء الله راح اسوي فيديو تعريف عن نفسي وعن تيم. اثنيناتنا راح نعرف على نفسنا. ومن زمان من احنا وصغار حبينا انه نسوي هالقناة، كنا نفكر انه نسوي قناة. بعد ما كبرنا سوينا القناة وحبينا انه نشترك فيها اثنيننا، يعني مو بس اني وحدي. صحيح اول فيديوهات ما شاركت وياي لانه حبيت انه يزيد ال subscribe، ويعني هسه زاد ال subscribe 100 وشاركتها وياي، يعني يزيدون ال subscribe اكثر من 100. ان شاء الله تعجبكم الفيديوهات اللي راح نسويها انا وياها، واي فيديو او تحدي او مسابقات راح نسويها يعني انا وياها. اي شي حابين اسوي لكم اياه بس اكتبوا لي تحت بال comment عم تعرفوا الفيديو اللي حابين اسويه لكم انا وتيم. وبس هذا كان فيديو اليوم، اتمنى انه عجبكم. اذا عجبكم.